دوێنێ دکتۆر بەختیار بارام پزیشکێکی کوردە چوو بووە غەزە بۆ ماوەی 4 هەفتە لە غەزە بوو لەوێ لە چەند نەخۆشخانەیەکی نێو غەزە چارەسەری برینداران و نەخۆشانی غەزەی کرد لەگەڵ ڕێکخراوێکی نەرویجی چوو بۆوێ دوێنێ هەفەی بینێکمان لەگەڵ کرد جگەلەوەی باسی دۆخی غەزەی بۆ کردین دۆخی خەڵک قورسی ژیان لە غەزە هەندێک بابەتیشی باس کرد لەسەر بزوتنەوەی حەماس لەسەر بەکارهێنانی نەخۆشخانەکان لەلایەن حەماسەوە وەک با بڵێن قەڵغانێکی مرۆیی باسی ڕەئی خەڵکی کرد لەگەڵ بزوتنەوەی حەماس ئەمە بزوتنەوەی حەماسی فەڵەستینی هێناوەتە سەرخەت لە دوێنێەوە ینی چەند جارێک ویستیان ڕوونکردنەوە بدەن لەسەر قسەکانی دکتۆر بەختیار بەڵام دواتر بڕیاریاندا هەر لەم بڵتنی هەواڵە لە کاژێر 12 بزوتنەوەی حەماس ڕوونکردنەوە لەسەر قسەکانی دکتۆر بەختیار بدەن بۆیە لەگەڵ بەڕێز دکتۆر باسم نایم ئەندامی مەکتەبی سیاسی حەماس قسە بکەم کە بەسپاسەوە لە قەتەرەوە لەگەڵمە لە دەوحەوە لەگەڵمە بەڕێز دکتۆر ئەم کاتت باش سپاس بۆ ئەوەی کە لەگەڵ ئێمەی من و جەنابەت شەوەی ڕابردوو هەندێک قسەمان کرد بەیەکەوە زۆر سپاس هەندێک قسەمان کرد بەیەکەوە ئێوە لە بزوتنەوەی حەماس قسەکانی بەڕێز دکتۆر بەختیار ڕەت دەکەنەوە کام قسەیەتان مانسان کام قسەیە ڕەت دەکەنەوە بۆ پێتان وایە قسەکانی دکتۆر بەختیار وانە و کامشتان پێڕاست نییە؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بداية أتقدم لكم بالشكر الجزيل على إتاحة الفرصة لي كمواطن فلسطيني من سكان مدينة غزة وكوزير صحة أسبق وأيضا قيادي في حركة حماس أن أتحدث من خلال هذه الشاشة الكريمة وهذه الفضائية الكريمة إلى شعبنا الكردي العظيم والكريم والذي عرف على مدار قرون بمواقفه المساندة والمناصرة للشعب الفلسطيني ابتداء من الحملات الكبيرة التي قادها القائد الكردي الكبير صلاح الدين الأيوبي لتحرير فلسطين من الصليبيين وحتى هذه اللحظة. أعتقد أن أولا يجب أن أتقدم باسم شعبنا الفلسطيني وباسمي كوزير صحة أسبق وأيضا باسم حركتنا لهذا الطبيب الكردي الذي يعني خاطر بحياته وآثر أن يشارك وفدا طبيا أوروبيا تحت من خلال مؤسسة نورواك النرويجية للذهاب إلى غزة لمساندة ومساعدة شعبنا الفلسطيني المكلوم والمجروح، وهذه تضحية كبيرة يجب أن نقدرها عاليا. ولكن يبدو أن الأخ الطبيب الكردي هو يعني ليس مطلعا على طبائع الأمور في الميدان، ولذلك يعني هو خرج بهذا أو صرح بهذا الانطباع أو بهذه التصريحات الخاطئة. أولا هو ذكر مثلا اسم الدكتور منير البرش. الدكتور منير البرش هو وكيل عام وزارة الصحة الفلسطينية، ومن الطبيعي جدا أن يكون متواجدا في المستشفى، لأننا في فترات الحروب عندما كنت وزيرا للصحة في فترات الحروب تنتقل إدارة الوزارة إلى المستشفيات حتى نستطيع أن نتمكن من العمل الميداني والإداري لهذه العمليات الطارئة. ولذلك الدكتور منير وغيره من الأطباء مثل الدكتور يوسف أبو الريش وكيل وزارة الصحة وغيرهم كانوا موجودين في المستشفيات، وهذا أمر طبيعي. ولكن الخطأ الكبير الذي ارتكبه الدكتور هو أنه يعني خلط بين الأمور فادعى أو صرح بأن قادة حماس أو مقاتلي حماس موجودين في المستشفيات ومنهم الدكتور منير البرش. الدكتور منير البرش بالمناسبة تم استهداف بيته وقتلت أخته وبناته وهو أصيب إصابة بالغة، وهم يعلمون أنه طبيب صيدلي دكتور صيدلي ووكيلا لوزارة الصحة. الشيء الثاني أن كل المؤسسات الدولية التي عملت في قطاع غزة قبل الحرب وبعد الحرب بما فيها مؤسسة نورواك النرويجية لم تثبت أي شيء له علاقة بالعمل العسكري أو الأمني داخل المستشفيات، بل أن الجيش الإسرائيلي نفسه دخل المستشفيات ودمر وقتل الأطفال والأجنة وحرق الأقسام ودمر المعدات
ومع ذلك لم يستطع أن يثبت في أي مرة من المرات، لا في مستشفى الشفاء ولا في مستشفى ناصر ولا في مستشفى الأطفال النصر للأطفال أي شيء يثبت أن هذه المستشفيات يعني لها علاقة بالعمل العسكري والأمني. ونحن في حركة حماس وفي المقاومة الفلسطينية وفي وزارة الصحة ومن حرصنا على شعبنا الفلسطيني لا يمكن أن نسمح لأي كان لأي طرف في المقاومة أن يعمل عملا عسكريا أمنيا من داخل المستشفيات. بابەتێکی دیکە کە وەک بەڕێز دکتۆر بەختیاریش باسی کرد بۆ چوونی خەڵکی غەزە و بزوتنەوەی حەماسە بە تایبەتی لەسەر کورد هاوسۆزیەکی زۆری لەگەڵ مەینەتەکانی خەڵکی غەزە هەیە. بۆ چوونی ئێوە و غەزەیەکان لەسەر کورد و دۆزی کورد چییە بەڕێز دکتۆر باس؟ نحن يعني كشعب فلسطيني عموما يعاني من الاضطهاد والظلم لأكثر من 100 عام منذ وعد بلفور وحتى هذه اللحظة. بالتأكيد نرفض أن يقع الظلم على أي كان، ونحن كحركة مقاومة ولنا خلفية إسلامية نؤمن بقوله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ولذلك نحن نعتقد أن شعوب هذه المنطقة كلها يمكن أن تعيش بأمن وسلام مع بعضها البعض، ولا سيما أننا كفلسطينيون نعترف ونقر بأن الأكراد لهم فضل كبير على فلسطين وأهلها. وكما قلت منذ قدوم القائد المجاهد الكبير صلاح الدين الأيوبي عندما حرر فلسطين والقدس من الصليبيين. وبالمناسبة هناك المئات من العائلات الفلسطينية في غزة وفي القدس وفي الخليل وفي نابلس هي من أصول كردية، بل أن بعض الوثائق التاريخية تشير أن ربع سكان الخليل هم من الأكراد. هناك كثير من المقابر لعلماء أكراد، هناك كثير من المقابر لمجاهدين أكراد، هناك القبة القيمرية في المسجد بالقرب من المسجد الأقصى، وهذه القبة مدفون تحتها 4 من كبار الأمراء والمجاهدين الأكراد الذين جاءوا على مدار سنوات طويلة للدفاع عن القدس والمقدسات في فلسطين. ولذلك نحن نعتبر أن الدور الشعب الكردي في الدفاع عن فلسطين هو ليس دورا ثانويا أو هامشيا أو سياسيا فقط، الدور الكردي دور أصيل وتاريخي وثابت. ولذلك نعتبر أن كما قلت أن هذه الشعوب لم تكن في يوم من الأيام تعاني من هذه الصراعات والخلافات إلا لما تدخل المستعمر وحاول أن يفرق بين شعوب هذه المنطقة. شعوب هذه المنطقة كلها من حقها أن تعيش الحرية والكرامة والاستقرار وأن تتعاون مع بعضها البعض فيما هو خير ورفاه هذه المنطقة. وكما قلت نحن ندين للشعب الكردي بكل الامتنان والتقدير على ما قدموه على مدار قرون من تضحيات وجسام وعظيمة من أجل فلسطين ومن أجل حرية وكرامة الشعب الفلسطيني. بەڵێ بەڕێز دکتۆر باسم ئێوە لەگەڵ ئەوەدان کورد دەوڵەتێکی خۆی هەبێ و کوردستان بێ بە دەوڵەت؟ أخي الكريم، أنا يعني مرة أخرى مع كل التقدير والاحترام والحقيقة والامتنان لشعبنا الكردي العظيم ودوره التاريخي في دعم القضية الفلسطينية. نحن كحركة حماس ثبتنا موقفا سياسيا واضحا، نحن مع وحدة هذه الأمة، مع أن ينال كل شعوب هذه المنطقة كرامتهم وحريتهم وأن يرفع عنهم الظلم واستقلالهم. لكن نحن في هذه المرحلة، مرحلة التحرر الوطني، حتى لا نقع في أن نصبح جزءا من الخلافات في هذه المنطقة، نقول نحن نسعى لتوحيد الأمة كلها من أجل إنهاء هذا الاحتلال أو إنهاء تفكيك هذا المشروع المركزي الذي سبب كل هذه الخلافات في المنطقة. لكننا في العموم ندعو إلى الحوار، ندعو إلى الحوار الشامل بين كل مكونات الأمة بحيث تنال كل الشعوب
حقها في الحرية والكرامة والعدالة والاستقلال، لكننا كحركة لا نتدخل في أي شؤون داخلية سواء في داخل الدول أو بين الدول. ولكن بالتأكيد هذا الشعب الكردي العظيم الذي يمثل جزءا أساسيا من مكونات هذه الأمة العظيمة الإسلامية ومكونات هذه المنطقة، بالتأكيد من حقه أن ينعم بالحرية والكرامة والعدل. زۆر باشە. بەڕێز دکتۆر باسم بابێ مەسەر ئەرزی واقع لە فەڵەستین و لە غەزە ئێستا دۆخی ڕەفەح چۆنە؟ الحقيقة أن الأوضاع خطيرة جدا جدا جدا، ويمكن بالأمس تابعتم أن العدو الصهيوني بالأمس وأول أمس ارتكب مجزرتين كبيرتين أحرق فيهم المئات من المواطنين وقتل العشرات من الأطفال والنساء في مخيمات النازحين التي طلب العدو الصهيوني نفسه من الناس أن تذهب إليها كأماكن آمنة. ورغم أن حركة حماس وافقت قبل أسبوعين على وثيقة لوقف إطلاق النار بالوساطة القطرية المصرية الأمريكية، إلا أن العدو في نفس الليلة دخل القطاع، دخل مدينة رفح. الأخطر من ذلك أنه احتل معبر رفح، وبالتالي قطع أي إمكانية لإمداد جنوب قطاع غزة منطقة رفح وخان يونس والوسطى من أي طعام أو دواء أو غذاء، حتى منع أي ناس أي مواطنين يمكن جرحى يمكن أن يخرجوا عبر المعبر، وقام بتدمير كثير من ممتلكات هذا المعبر. الوضع في جنوب قطاع غزة خطير، ولكن أيضا الوضع في شمال قطاع غزة في منطقة جباليا وبيت حانون وشرق الزيتون وضع خطير جدا. مجازر على مدار الساعة، يتم هدم البيوت على رؤوس ساكنيها في الليل وهم نائمون، فقتلوا العشرات والمئات من الأطفال والنساء. أيضا هناك منذ أسابيع لا يدخل شمال قطاع غزة أي أغذية أو أي أدوية أو أي لحوم أو أي خضروات، والناس تعاني حقيقة من مجاعة، وبالتالي هو يقتل الناس إما بالصواريخ أو يقتلهم بالمجاعة والأمراض. بەڵێ بەڕێز دکتۆر باسم حماس دەتوانێت شەڕی جەبهەیی بکات لە ئەگەری هێرشی زەمینی ئیسرائیل بۆ سەر ڕەفح؟ نحن منذ اليوم الأول عندما دخل الجيش الصهيوني إلى قطاع غزة والمقاومة مستمرة، هو في اليوم الأول أعلن أن أول أهداف هذا العدوان على قطاع غزة هو سحق وتدمير المقاومة. اليوم بعد 8 أشهر كل يوم هو يتلقى ضربات قاسية. بالأمس وقع عدد من جنوده في فخ نصبه المقاومون، حيث قاموا بتدمير بيت على عدد كبير من الجنود، واعترف الجيش بقتل 3 من الجنود و8 جرحى، 5 منهم في وضع خطير. وفي اليوم السابق كان نفس الشيء، وهكذا في كل يوم منذ 8 أشهر وهو يتلقى الخسائر. ولذلك حتى هذه اللحظة رغم كل المجازر التي يرتكبها هذا العدو للأسف بغطاء دولي وخاصة من الولايات المتحدة الأمريكية ودول أوروبا الغربية، حتى هذه اللحظة لم يستطع أن يسحق المقاومة أو أن يرحل أو يهجر السكان، ولا حتى لم يستطع أن يستقر في مكان. هو يقتل عبر الطيران والقصف وينسحب ثم يذهب إلى منطقة أخرى. ولذلك نحن نقول بأنه بالتأكيد لن ينتصر ولن يستطيع الاستقرار في قطاع غزة، وإن شاء الله شعبنا الفلسطيني سينال حريته وكرامته، ستأتي الوفود من كل بلادنا العربية والإسلامية، وفي مقدمتها من إخواننا وأخواتنا من شعبنا الكردي العظيم لزيارة غزة الحرة والمنتصرة. زۆر باشە. بەڕێز دکتۆر باسم سەرباری ئەو هەوڵە زۆرانەی کە لە ماوەی ڕابردووە هەبوو بۆ ڕاگەاندنی ئاگربەستێک، بەڵام هەوڵەکان شکستیان هێنا. بۆچی بۆ تا ئێستا نەتوانراوە ئاگربەستێک لە غەزە ڕابگەیەنرێت؟ احنا منذ اليوم الأول أبلغنا الوسطاء نحن جاهزون للذهاب إلى اتفاقية لوقف إطلاق النار تؤدي إلى وقف
تام دائم لإطلاق النار وانسحاب القوات من قطاع غزة وصفقة لتبادل الأسرى، ثم إعادة إعمار غزة وعودة النازحين إلى بيوتهم. ووصلنا في أكثر من مرة إلى هذه النقطة، وأقر الوسطاء حتى الأمريكان أقروا بأن حماس تقدمت بمشروع وتم الموافقة عليه، ولكن يأتي الرفض كان دائما من الطرف الآخر، لأن المشكلة الأساسية هو أن الطرف الآخر العدو الصهيوني يقوده مجموعة من الفاشيين المتطرفين مثل بن غفير وسموتريتش ونتنياهو، وهؤلاء يفكرون في مصالحهم الشخصية الحزبية الفاشية، وهم يعتقدون أنهم بمزيد من القوة يمكن أن يحطموا إرادة الشعب الفلسطيني ولا داعي للذهاب إلى وقف إطلاق النار. هم يخافون من أنه لو تم اليوم وقف إطلاق النار سيتم محاسبتهم في اليوم التالي على فشلهم في 7 أكتوبر، وعلى فشلهم فيما بعد 7 أكتوبر، وعلى فشلهم في تحرير الأسرى الذين هم بحوزة المقاومة، لأنه حتى هذه اللحظة مات أكثر من 70 إلى 80 أسير من الصهاينة عند المقاومة بسبب القصف الإسرائيلي. هم يريدون أن يتجنبوا المحاسبة في اليوم التالي، ولذلك هم كل مرة يعطلوا هذا الاتفاق، وهذا ما تعرفه وتدركه أمريكا بالضبط لأنها هي أعلنت أكثر من مرة. نعم. عندي لإسرائيل لا يوماوه. هو نظريا لا زال عند المقاومة حوالي 135 أسير، ولكن العدد الأحياء حتى هذه اللحظة غير معلوم، لأن هناك عدد كبير من الأسرى تم قصف المباني أو الأنفاق فوق رؤوسهم بما فيهم أسرنا يعني أهالينا الفلسطينيين، ولذلك العدد المتبقي من الأحياء غير معروف، لأن هذا يحتاج أيضا إلى وقف إطلاق النار حتى نتمكن من الذهاب إلى الأماكن التي دمرت ونرفع هذا الركام لننقذ القتلى أو من بقي منهم أحياء تحت الركام. مرجئ وبو أقربس شيء استا برز دكتور باسم. شروطنا واضحة وهي طبيعية ومتوقعة: وقف تام لإطلاق النار، انسحاب كامل القوات الإسرائيلية من قطاع غزة، وعودة النازحين إلى بيوتهم، ثم التوافق على صفقة لتبادل الأسرى. ونحن كنا نتوقع أن نصل إلى وقف إطلاق النار وانسحاب القوات وعودة النازحين، ثم نجلس على طاولة المفاوضات لتبادل الأسرى، ولكن الإسرائيليون لا يريدوا أن يذهبوا إلى وقف إطلاق النار، هم يريدوا فقط صفقة تبادل أسرى، يأخذ أسراهم ثم يستأنفوا القتال من جديد أو القصف من جديد والقتل من جديد على شعبنا في قطاع غزة. بەڵێ بەڕێز دکتۆر باسم ئێستا لە عفرین لە ڕۆژاوای کوردستان بەپارەی فەڵەستینیەکان یان بەپارەی خەڵکی غەزە کۆمەڵگەی نیشتەجێبوون دروستەکرێ و ناوی گوندەکانی فەڵەستینیشی لێندرێ، بۆ نمونە گوندی زعیم. بۆچوونی ئێوە لەو بارەیەوە چییە؟ أنا الحقيقة ما عندي يعني أي معلومات أو تفاصيل حول ما تفضلت به، يعني حقيقة لا أملك أي معلومة، ولكن أنا أقول موقفنا الصريح والواضح: نحن لا يجوز كفلسطينيين أن نكون طرفا في أي خلاف سواء داخل الدول أو بين الدول. نحن قضيتنا الأساسية هي قضية فلسطين، ونحن نطالب كل شعوب المنطقة بما فيها شعبنا الكردي الكريم والعظيم أن يأتي لنصرتنا، ولا يمكن أن نبني حقوقنا أو مساكننا أو حريتنا على حساب أي إنسان آخر. لا يمكن أن نقبل ببناء بيوتنا ومساكننا على حساب شعوب أخرى. نحن نطالب كل الشعوب أن تأتي لمساندتنا في هذه المعركة، ولذلك كما قلت لا أعلم، لا يوجد عندي معلومات، لكن نحن نرفض رفضا قاطعا أن نكون جزءا من أي خلاف في أي دولة كانت. زۆر سپاس بەڕێز دکتۆر باسم نەعیم، ئەندامی مەکتەبی سیاسی حماس. سپاس بۆ لەگەڵم بوویت. زۆر سپاس. العفو وشكرا لكم.